شو أخبارك؟ طلعت بتعرفوا لطريق المدرسة؟ بدك تسمعيني حكي كل مرة؟ في دروس رايحين علي، بتدرسيني إياهم بعد ما ننصرف؟ أنا بدرسك؟ طبعاً أنتي، بحس إنك ما بتعرفي شي غير المدرسة. بعطيك نوتات الدروس أنا وأنت بتدرسهم لحالك. هلأ عصبتي مني لأني هيك عم بحكي؟ أنتي بتضلي عم تدرسي مزبوط ولا لا؟ مزبوط، أنا ماني مثلك عندي عم صاحب معمل. أنا مجبورة أني أدرس وأشتغل لعيش.